أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب هب لي من الصالحين اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ربنا فاغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يوم يقوم الحساب صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين